كابتن فريق او منتخب شباب العراق البطل محمد حميد، يسموك ساسوكي محمد حميد. واتصور الجمهور يعرف جيدا ساسوكي، شخصية بطل، وانت بالفعل بطل وكلكم ابطال لانكم قدمتم مباريات مميزة ومستويات مميزة. اكرر لك واكرر لكل الجمهور او لكل زملائك ان لا ارى في وجوهكم الا الابتسامة، ولان الجمهور يريد ان يفرح معكم. الجمهور ايضا يعني زعل لخسارتكم اليوم، لكن هو الآن أيضا ينتظر أن يفرح معكم ويحتفل معكم بهذا الإنجاز وبهذه البطولة، وأنتم في العراق متوجون مو بس بكأس آسيا بل بقلوب العراقيين جميعا. بالبداية بسم الله الرحمن الرحيم، ارحب بقناتكم قناة الشرقية لهاي الاستضافة الجميلة. الحمد لله واشكر اليوم قدرنا نقدم مباراة للتاريخ، يعني الحمد لله واشكر مباراة كانت قوية جدا، وحتى الخسارة كانت خسارة بشرف، يعني ما خسرنا خسارة يعني ثقيلة، كنا متقدمين، ومثل ما تعرف اليوم اللاعبين كليتهم ادوا من اخر لاعب اخر لاعب بالملعب، وحتى اللي على المصطبه كانوا قلبهم ويا الفريق، واللي دخل الشوط الثاني كان قلبه ويا الفريق، والحمد لله والشكر يعني قدرنا نقدم فد شيء، نضيف فد شيء للكرة العراقية. يعني تعرف هذا الاسلوب ما يلعب بهذا الاسلوب بس الفرق الكبار، يعني مثل برشلونة وهاي الفرق الكبيرة، يعني يمكن اقل فريق يرفع كره عن الارض هو المنتخب العراقي. واليوم اخذنا يعني هواي القاب، يعني بقى بس اللقب الوحيد هو كاس اسيا ما رفعناه، يعني اخذنا اللاعب النظيف، احسن فريق منظم في البطولة، الحمد لله واشكر احسن لاعب، يعني كلها الفريق المثالي، يعني كليتها صبت لمصلحة الفريق العراقي، بس الكاس ما رفعناه، وان شاء الله نوعدهم بال احسن لاعب منو اخذها؟ مهند عبد الرحمن. مهند. نعم. يستاهل. يستاهل. يستاهل مهند. وان شاء الله هاي الاولمبيات اللي ان شاء الله راح تقدم علينا، ان شاء الله راح نقدم بها فد شيء ايضا، يعني هاي الصورة ما نخربها ان شاء الله، هاي الصورة اللي ظهرنا بها في نهايات اسيا للشباب في الامارات العربية، ان شاء الله نبقى بهاي الصورة مع الكابتن والكادر التدريبي، ان شاء الله ما تتغير هاي الصورة، وان شاء الله حتى من نذهب الى المنتخبات الوطنية ان شاء الله نبقى نلعب بنفس الاسلوب ونفس التكتيك ونفس الروح ان شاء الله.